نهار اليوم صحة عيدكم، مزين نهار اليوم، مبروك عيدكم. السلام عليكم اخواتي، الزلف الاول toujours مع les gâteaux secs. ندير لكم حلوة جافة les dollars. normalement كاينين اللي يعرفوها. انا عندي طريقه شابه بزاف، ان شاء الله تعجبكم. للمقادير عندي 250 غرام تاع مارغرين، انا نستعمل دائما فلوريال. عندي 3 صفار بيض، عندي la vanille، عندي 3 مغارف كبار تاع مايزينا، عندي 3 مغارف كبار تاع سكر glace، عندي 3 مغارف كبار تاع حلوة الترك، و paquet la levure chimique. نطم جميع المواد مع بعض، نديرو ب la farine، ومن بعد نشوفوا واش ندير، كيفاش نديرو لها من فوق. انا نديرها بهذا الطابع، ما نحبش نديرهم كبار، نتوما اذا حبيتو ديروهم كبار ديروهم كبار. تعيب داس القبايلي سعر paquet la margarine، سعر 30 فراز تملالت، سعر تا paquet la levure، سعر la vanille، سعر 3 غنجاوين مايزينا، 3 غنجاوين سكر glace، 3 غنجاوين حلوة الترك. هاتي تجمع مراس الفرينة. هاد نقول نكملوا. شوفوا البنات، انا حليت la pâte تاعي تاع هذيك تاع les dollars، طبعتهم. كنشوفوا كيفاش جاو. انا درت هنا خليط بين نسكافيه مع ال jaune d'œuf. درت صفا جوج صفار بيض مع شوية قهوة سرعة ذوبان مع شوية برك تاع الماء باش ما توق باش ما تجيش هادوك الحبيبات فيه. دوك نديرهم في السنيوه، نطليهم كاع بهاد الخليط، نديرهم dessin بالفرشيطه. شوفوا كيفاش نديرو، نديرها هنا قدامكم. شوفوا هنا نديرهم هكذا من فوق، نطليهم هكذا، نديرهم ال dessin بال fourchette هكذا. voilà، هكذا نديرهم في السنيوان. pardon، راني مريضه، الكحه قتلتني. نديرهم نطيبهم، كي يطيبوا نلصقهم ب la confiture، ندير لهم le tour ب la noix de coco، ومن بعد تشوفوهم في الطبق التقديم. انا les dollars تاوعي كيفاش جاو، والله ما نقدر نمسهم، جاو روعه، ما خرجوش بزاف هذيك القيس. دارت لي 250 غرام، دارت لي 25 ولا 24 حبه. هذا ما كان كي وزنتو واحد 600 غرام هكذاك، رطلو شوية. voilà تاع الميزان، voilà كيفاش جاو. ما نقدرش نقسم لكم parce que commande. جاو سوا سوا 24 ولا 25 حبه هكذاك. ان شاء الله تعجبكم الوصفه. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.